يا لا ولا شيء كوي ترتدي لما كذا شبكة أي مثلا ينبر مترترين أكو كم تراود بوليس حتى ولا بس ده ولا كسب بعينها حتى بعينها هذا يرني تريان يرني مسكينتي خبر ما كا بك حس بواسيس بك عن حد قبل على غير ده جهازود بوليس وحديثي ولا قوة فترة ولا هذه حتى قال خمسة في عمل زرا شرط أخينا قال كبلن ولا بخمس بمدهني في لما نعرفهم تخينا زي تسبق جاي وتحتاج ترى كله يا لا برادر أنا عارف هذا عمنا كريم حتى بس ولا تقبل أديس أساس مو ذيك بانتا غير مسكينتي ها هو تسند مثلا أنا مجمع تسند مجمع تسند نبرة تسند تقلا لقيت أوجد كنا مثلا تا فيسبوك أيديك حجي كرخباي كالكون እንታይ ከብል ኢለ ኣዋጃትና ህዝባዊ ግንባር ኣነ እውን ኣይቅበሎን ሕጋውነት የብሉን እኮ ዝብል ምክንያቱ ህዝባዊ መንግስቲ ደኺልካ ተረጋግጾ ጥራሕ ኣዋጅ ክበሃል ዝከኣል እዩ ማሰይ መረዳእታ ረዲካኒ ሕጂ ህዝባዊ መንግስቲ ስለ ዘይተኸልና ንሱ ባዕሉ ኣብ ሃገር መፂኡ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዝኣወጆ ኣዋጅ ሕጋውነት ክህልዎ ይክእልን እዩ እዚ ምሳኻ ስማማ እኳ ሕጂ ብዛዕባ ተኻልእ ትንታና ንዓቱ ተኾይና ካን ብቓላብያ ሓላፍነት ከማን ክወስድ ባዕሉ ይወሲድና ማሓተስ ማንከል ተሰሚዕያ ናተይ ርእቶ እዩ ዝብል ረዲካን ኣብ ዝኾነ ቦታ ይትረኽባና ሕጂ ኣብ ኣዋጃት ህዝባዊ ግንባር ይኹን ዋላ ተዓንቆፅኩም ይኹን ኣብቲ ናትኩም ንጥፊ ይኹን ገና ኣይትረኽባና ዛ መሓር ክብላፀና መሓር እንታይ ዝብል ቃል ብቓል እዩ ዝዛረብ እቶም ትማሊ ኣብዚ ህዝባዊ ግንባር ኣብታ መርከብ ተሰቒሎም ዝተሰውሩ ካብዞም ሕጂ ዘለዉ ፈልሒ ርአምን እዩ ዝብል أتيريتو يلخاي على ذمك ترديكني جي مسيلا تمرقص حسابو انتي مخانا نيرك ام انقصاص برمتا يخا انقصاص لزقونه ايديولوجي سلازيله نفس وكف ابال تفلي حساب وي كاريتو كله خا يخلي إذن أنا أنتي بلا كارو تمرقص حساب جن تايلنا لناكو أبي مانيفيستو بزح جزيان بيركاها بزعباتهم أقدمهم زموتو سقاحجون زموتو زلو بزعبا ذياتهم سي نحنا سواتهم أي سواتهم زيز قبهم زيز قبهم سعين بالنينا مغنياتو تروحنقو نحنا توحز حاجر مس فترنا ببايتو زوسن قدايزي بحق زوسني بكا نحقي نحيبنا يزلنا نحنا سلازي بزعباتهم موتات حجي ويتم بيوز زي اللو اندحر موسي نو سواتهم الكات قبلت اللي خان نحنا والحنتي وساني حيبنا نزلنا سوات هايبلنا سوات هيكوننا هايبلنا المالتي قلنا احنا اواجات زواقهم بار حقاونت يبلون كل مسحقي استعساسر في ناتنا حساب مالتي برمس والكسبات يتعساسر مسقل يتعساسر اجي محارقة والكاوة حسابه مبقصت مانيفيستو غيرو والكاوة حسابه خبقا يخيلي سلازخا تي وشتاو عند حقي يفكر لي مالتي زغانا نخالوت كيحز ابتي مانيفيستو يغن ويابت حساب لحر تزاربنا تمراتي مالتي اوكي صبغتي بين حوي ودنك هذا لموني يمشرهم لاني سبلين زي ما قلنا في منقصاتكم مع عنوات وصدكم قدام ينشجر انتلكم زنا يمسك تمليشنا ذنبنا نتاق واقع تدرابيتنا زمزت بارنات نازمنات كنبلا هنا نقدر لنا أرقص كامواتا مقتصا زبها
أبهاهلا نطلع يكونس أي في التمنى الذي يمكن بلالنا نعمله إذا أبهاهلا ذي بمسرة ما يتلعنا أبهاهلا ما يتلعنا أدقي تعاتبنا دماء يتلعنا بسعره أي فعلمية الذي نحن نسبهم بارن نسبي أريترام فلالينا في اليوم تنسل عندنا ريكارد بيرا نحس معكم يا ما استناي سلاي أبها هلا مكان كردانا شعبي خير لحد هذا حوحت من تعلنا حلم حوحت شعبي خير بس أنا شيء مودي أنا شيء هذا شعبي خير وسعده فإذا شباب استفاد عليه هو تغير كله ما هاري زلزلة لوري تناتي أفضل كزاربو زمسي أتين نتي نحنا العمل نحنا وجابة زقلب من ما نفسته تقميته إذا الله على كذا ثمان نفسنا إلى فلول الجبر بر أو خجز ولا هم في هون جيجانا تجبر خير ولا هم قالوا كذا صحتي تزارب خير نرمى تزارب خير ما نتي أنت تزارب كذا بدرش نعرف أقدر داشكونه مالك بلعباتي ثورة ولا في سوء أو تدي كناس في بلعباتهم زموتو ديمقراطية وينهم تم في الوقت عملت يوم أمشي بزح فللي يلا ماشي تم في سباق مبارك الحنا سباق مبارك كان ودب إنا نكالسه سباق مبارك كان ودب عماتي كم في بينا ويبلا ماله سباق مبارك تشبيه بيدا
كان أبتي زنبرة مالت هاي كل جديد أنت يا مسابات أبكلمة تمتخيم بلحق تمنتي يمدلوه يموت مالك بلحق تمنتي يموت خامو يجي عابنا أبتي جديد يجي عابنا زبل نيرو كنا عبي نتخيل الناس نتخيل برالنا مالك عابنا نيكا ما نفش تخا شراري مكا زي اليوامو لا عنك زي اليوامو خن متأكم يبلغ قله تجي جاء دفعتنا زع واجت زواجهم باشي ودقيق اليوامو ذا أو مساهم في الودة يجينا شعبية سلتي مالك تكتيكي أسنا ولنا تناس كامت كلا شراريكم وقحوه سلازو داليو هجي عامنا قال له هجي بقى على المحاري أبوهم بس نبرة استفل عليه شباب قرهني عايز مثل هيدا يخيد نيرو ونسمعني استفل عليه شباب يركبوا أو يجي أماني الدرق غله أكيدا إذا لو يجينا بأماني زيكون أمس محارين كونتاكت بيجبروا أبدي وقت يجي أمونغها يأتوا خيم ثلاثي تناس كفل اللي أي أماني اللي جي درق تدعيلهم أماني يكسبوا قالوا سالم لهم تدعيل كان عفا زين فعيو قبل جدي جينا يبلغها مالك كم جات الله جي جي نتمنى كسر كان خالو بتناس كبحري يوم تخيم طلعت مالك كم تعانتوا يزولكوا استفسر على نجارات ناي شباب ثم تأخذ خطوة جبال أنتوا ينتكون يكون زين عايز الرسل بحال أبتقى عايزين أقول مالي بعضي عادي اللي بحال أنت عارف واحدني يوم كلها تماو قلت من نايما نتقالست جيت من نايما نتقالست يشجرون عليه بس من ناحيتك قلت أنا سي بصوت كان تكير خايم مخيدها ولا غلط لايفكا مثلا نتخيلهم كاسنا ولا نعرف غير هاي خليه مالتي خل كنت عنده يزبلنا جديد في محاري نفعل عايز يوفر خمنا ذي حش سبد يوفر تخينه في الجاجة يخليه ثم ذي يوفر يوم تندشجر زلوا نبر انتو في الخاص شجرات قات مكاي كم تجي كيروس شجرات قات يموت نفس الذي وفرعي وجن نفس الذي وفر كاول تنزل لك نجارات كتنقل على لك بزحات كم تلوها سكري قبل كان سخران سكرينا على حجي نشتي من قدي انتخذنا أن تسوقينا كم فستان قبر فستان في الزحمة علتي قبل ما تجي أبدريها طلعت خمس اللوغة كيلو في جسم بقول كويت عشرة قلت بحالي بلو سوات تسمعها بقول كذا بحالي نقول هو بحالي الانسو رحيو الذي أبزوات كتنقط عند لك مستم مسخاذ اللو أولادك مستم بايتها تنابي بكذا خير على كامبر نايدك جي أولادك خفري يبل كابدك اللو نام مبسوطنا عاونا نكون عاب نتخينا كان دخلنا نقبر علينا زرنا قرا يشجرنا نيرو على تي باي ذا واي يغريتا قدامي سمتين الله ما يكفي مقدر على هذا مسيلا مس بروماتاي كسام زي خاله كافي أفي نبايته نورد على لنا مستبه هذا هذا هو إذا نبايته أبتي بعد المحارب على أمان الألف ورد خلو أنا بلا كان أنا هم غادرين حديث ها يقول لك أنا غصت كذا كلام كلمة مواج تفضلها مواج في كم حساب طرح نيرو أبالتوك نزارب ولا نبرنا كم حساب إسبوعكم بعد شفتاي وخمسي زبل نبرة ناتك بارك غير الله أبايته ورد الله من كسرت دي ولا ودك مسرت الله إذا حساب دي أبزي تبع له نفس بعقل زي خمسة من أشهر نزلوا إذا عارف سام كان بينهم هذا حساب صحيفهم نيرو رديكان حساب طرحي جي نسو حساب انتايو زين أبايته تكبرون هو وانت واحد يجي مثلا كلمة نسرافية زارة بتازمه
تبعت توردها جلسة أنا على البرومة أخوينا كويس لتن نحن مع الورقة وكذا أوجدنا بالنسبة خمس كله 500 تمام في حتى ساعات مساس كله مثل صار لا يرضى كان خطرنا كله متناس هم نرضاك كحسب كله تحساسي أجا أنا نسخن جاتي إن شاء الله أوكي كم ذا نكيرو سامالتي كم ذا نكيرو سامالتي ورد عندنا قالت بهالنيرة وديرو أي ورد نيم بعد مالك كمان أنا سيتنا غلا ولا هم يخاكم رداكوا يا بين نزيلا دحان أنا أصحاب لهم مثل حواليهم إذا ودي طلاقة يا طبعا لهم كلكم تي أبدن بس سهولاتنا كوراتيات نزل لنا رديت كنهب قلنديو أجتي تتأكم كن وصلوا تأمن حساب تليو نقرأ من قدنا نقال سلزلنا تأمن حسابات يورد المعدة يكونن كلاتنا جن بكاس كم كنرات عجلة يكونن بكاس خافم زين دخلتها قدم من خليب لا يكونن نابز المس لأن الشيء حساب جزنا تمسنا زين دات ملا لا أنا حبر تسب كبل حلو بوليتيكا تسحيل الدوزش سبحان الله ندحن النص وتطوق بالإليو كم بعد أنت نتعر تطبقين يسمعني قال أنا نمحري تسام قايلكوا أير كبكون من دحرة تسلفي نزم كفاس جن بزح تطبق نجارات السمع المحري هذا نقول ناي بوليتيكا أو حتى خم نبرو أبتي زنقات وصلوا زي بقى بتعمين ناي بوليتيكا خم يردوا توصلوا يوم نات بوليتيكا أبزم كسات ناسي أيضا نو بعد الماس قال من المنار بعد تبت تقوم بر أبتي كسات زحشة ناي بوليتيكا رديت كم زنبرو ناي مجلات ناي مرداء كإنتو كله كاريزماتي كم زنبرة مزارب لكلاتهم نزاموسي زبلاون كم بعد حمزنن كالوت كم بعد إما مانير الدي ودبته زعمسلو محرت الصام كائلكا بعاميو كم زي درافت جيرم كم زمصونتي كم سدن بابي نيرتي مانفستوسي ولا بعد تجازاب كزنتو لقلوت مجمرتا جمرتو عاد تجازاب جم زيد كم سدن باب جيرم كم زمصومو تحرجن ترى دا اليوم نبى أرتيكلس نغيره مانسيوم تي مانفستو نايتي انقطاعات مالتي يجيب عن قطعتي تمجمر تحمد صخلوجن بالراس بكم زي بسد النباب قال مسيو تحرجن أرتيكل نغورو سايجرمو قالت صبوغ نجات زنبورو كوني سمعناها أب مرت وريدون قالس تبعت وسد صبمتي وسد نيري نقول خمرح كم زلوزي كم رحمت أنا ساين صاحلة في قلمنا زي كنس بعلون كيدو مريتنا مفتاش بقعت نيرو بيوت كلي أب سلام كله من يوتين محرم على سنيرو سالساي كابت من قصاص كيف اللي خلو بعسي أقاتمو كيف اللي خلو ناي بعلو من قصاص تجون الزرعية أنا بقى بتعمل زين إذا تجون الزرعية زيادة أنا من قصاص مروف مسأي يلو أيقون بكثيرو خطل كلنا بتقرأ كلا يجي خور كله قاسي نبره مسأي إفتراويان يلو progressive سايجر يلو سن ناي بعلو حيزو سعافتو حيزو قال يكثيرو زخاء قال هذا من قصاص ودك توصلها زجبريو معناته بوزح نجاراتون تجون نترح قال زي كورس ولا تحتات النت نبعلو معناته أركيب كاختوت كلها خاطر من قصاص زلها يو كله من قصاص كتمسرت كلها قبل تحتات النت والنزعها معناته أبتيس تجورو ناي هيوت يكون ناي جنزب يكون متفقات عزها يموت علىها نعوم كعزها عند حرنتي من قصاص تشكيم قاعد تغير على خازن أكل ناي تجبن أكل ناي تصبغ أكل ناي حماء يخاطرون زلها كان حجي نابنتها بتعدي زي رسعو مدفع ذبحالو صبغ نقص أصوص نورو ودب نيرم ناب حدنت إترايان نفتحي عقدتشن 10 شمانتن تقليلهم ك نفتصم حدنت كأتو خلو نفتصم حدنت كأتو خلها زنبركة تكال دمسيسكا زنبركة حسابات عتيها غاز أتو زلها حدش ودب نحبار حدش ودب تمسرت علىها مالتي أجاد أمو خوينو أبتز خد كاي ودب نحد أمس مع سينكا ناب جزاها خد من لسالكا ناب جزاها خد من لسخوينكا حجي زفرت كاي ودب كتمنو سيتخلنيها أبدي حاجة تمسكانتي أنت تمليس كايو ثم عادي خايو مسكتك حتى هيوتن حتى جنزبن حتى خالقن
ساعات شكوم إيقا ونعطوا السم شكيم قايا وصل الزراعة الشم نبعد السيسوي قليل مثلا نقر قليل كنا يكون بوليتيكا ملكة بحق ملكة حتى تيقا نعطوس نعو نتي لقال سناتو نتي سمناتو ندخل ناتو تشكيم قايا قيسا زي الخافالي فجختو قال لها إيار جيكا حسابات كان مستزنة بركات قال أديها توصل لها تبوي زي كا أرئينا مالتي محرز فانتين ماشي ناي بوليتيكا بحريات ملو ناي بوليتيكا بحريات ونتن كم زنورو زقلس نعاي مالتي فريقو كله أبزلو سلامي أبو زي إلى خارفة إلى محاري كالا أبتم كرباس جن أمنت I don't know مسيلا خمي خاطري أي فلتني هي جن داري تفلاتن نتا أمانغو هلواتن أمانغو زيلو هيوت زيلو سواء نقولهم كان نقولهم زي قدس بهيوت زيلو زلو سرعات أي كيرني فلالي خاون كتريو أي تخيلني خام أنا أتو كجمجم كله هزباو جنبر كم وجبيز جنبر نبينو هلوات نبينهم زمات نبينهم جمجم كا نجم هلوات كسيسكا سلزلو ناب حق خطورهم تم بيوت زي لو قاني بقى كم كون عتق على استاذ نبرو كم أتودب كان زي نبرو تودبن معهم بقى بخال أجبار حزوم كان أنا جاك أخذ قلتهم أي كألني مالت فرعتنا زي كجمجم كلوسي نحنا تجدينا ينزول أكلات كل يوم يوم سنا بيت فرد مسكرة ولا مسموته ونا بيت فرد مسكرة سي نحنا أكلات نايتي سرعة داينا نير نمبر نحنا جدداتنا زول أكلات قبل جنرالات كونيرالات غير كوني رميم جن نو هم زبحان نجاري لين أكلنا تنيركم مسوي يوم تبونكم ودايكم مسوي زراعي أم تبهيلهم نأبت بيت فرد نايجر منبر سقيلهم نو نسخة تجدد كها وحق كها قبل سي تجدد كها غير كايو قال تبهلوس يلون جون كابزم أبو ثاناسي كابتن زي لوس نتاي وصبغ نيرو نتاي حماق نيروس كم أم جمرت هستزاربه نرسالشري نحن قلت فوزنا معناته زوجه تقالت حزب أو جمبار تاريخه ما يتحفون تاريخه ما يمزجون سلزله سبحان جون زوج good I don't know نعي كم مثلا خماسين 10 سنوات عمد كان يبدع التاريخ تغير له قليل إذا قمت أنا معناته تنفس زيبل إكيد هون فرعات حزب وصلوا تقولي إذا قداي مسوته بزح نجارات تكاسي كاليو ويكمل إلين حزب إسرائيل كابزي شجي قريم نازلوا عجبات نلعلي عجبات نهيز نايسبات حزة كنسمع مخنا قلي كم تزلنا عليه مخنياتوس زيهم زفشلوا زولوهم بعلاتهم فانفليت زجبروهم بدعتاتن قصعن رينا لنا وتهم عبيتهم ما مزلوا خلي يكون ولزولك زخون ناي نيشتي ناي بوليتيكا أفافنت زلوخ قم تنزق النجار كويس معك. كحتى كان نتلاقى ماستر مايند نايتي ودب ماني نيرو. ماستر مايند نايتي ودب بعال أي سكاب زمسكو زلوخ. سبات كده استغلت. لحنا نو كده بحسب بحديد كان لها موسيقى سبب إتراض لايس كبر مسحو. معناته حسب مقررات في بحري سجى كان حديد كاني حساب صخات معناته حسابي قرار فني يقول أنا نتايك بلا كده كبعد أشياء عمصلوا أبجاف نايتي أمرارحة نايتي ود زنبرو نتي نخدو زنبرنا سنا حساب سي انتاي زختل نيروسي ولا نتي ناي كوميست ولا يتصاب بذي كوميست زختلوا زنبرو أبجزي زبن السورة خاصة كسوعة زبن السورة زبحال أب زبن السورة ونسلو زموتو نزسي أريهم زردو وسي 3-4 زخون سوات أحيام يروم يوم تستخدموا حساب أتفاي نيرو المعي نيرو قال من خالد بقى أنت اللي خامس خاطبه ناتنا دليل رحيز قال مستأذن على البوليتيكا أتححزا ناي مهورات أتححزا ناي دك برجوا أتححزا ناي دك حرصت قال الزمامي أكل يقول دك حرصت أبي يوزعوا دك برجواتات أبي يوزعوا مهورات كم يجرون بيتقفوا قال الزبلسي حلقات ناي بوليتيكا توم زفلتوز نبورسي وحدات يوم زي كورنيرو قال اختبلسي ذكاء على يقول وحدات سوات يمزردوا سنة 4 كاب أفهم منا نحن نزار نمبر نحن قدايا يكونن أي نبر نايم أبلا تابزي نكالة سازلنا جن أنت حسيت كاني نو كستون ده خمس قبل نيرون بس خمس حساب كا نقعد نحن قبل جن يغلي
زياتا مسناتي بعد حتى قبلات حنساب كودا موسى كودا عن تعرف ما بخاف كودا حساب سي نمنتاي يقوم زغون مسلكا موسى حساب سبسي حساب ندهب كلون هذا أشكايو صارار بتانعو تردون حدا أجلسوا جد بحر كم تعنت ويجولكو نو زن معك أخذ جيز مثلا جنعك الرملي تقدمي فا أنا هاتو نسخة حسب كا ريت خايا خاتي في قابل اليوم جم كاي أنا خا جم إيز معي ممهر كن كسر الرملي لا يتقدمي فا وأنا هاتو كلاتنا زين برنامج قداش لزقنا نجمو تحنا بتعاون أبين العالي عمو زبالة حطوا في التاس كده خلوا كاس إليه جن بتعاون معنا نجمو مالتي نمودا ذا أكل جن اتناي ودنا جحنت بيجي حنت تقيسني أتاي محاري صام كيلسي سبعة مركب زبال سبعة عند حد أبدي حريص وها خوي نمشي ما أكل مريحنا عند حد أبين كوي أكل جل حلاف من التوصل له نجارات عند حد أهلي كاسي كتجاجت خليها مسمر وكسحت خليها زبل نعيب كل تزجات من الزبوك أثناء وزيك بزيون تزاري من لنا دايما هذا شيء حقي ناب مرأي مسنت أنا مش أو عامل حقي ما نفتي بحلف ناس وصلوا تصب ما بزي جلس ولا نتمان في استقم كيرو إنا جيت عنو تمس عزيز فرعت بدل يوم النساء كابتن لما كفاست مرمطة أداني منزل أواجه حنت حدا نحدها زباو ما حرنت إنسرا كم زنير وزبل نحدها وكذا نو هيك اسمه تسعيات كذا نبوم لأن تنحام صازقنا ويكا ثلاث صازقنا أرتكلات مو لنا تعنون كم زعينت فتنتها إنه نخجورو زلا أخو صبات ون الله يوم هنا أتوز تاريخ في نايبي يوم أي كنا نعون ترحين هبوم نعنا وني ملكتنا إلى أبوتاتنا يزو صبات موتهم تاريخ جن نقصته يملكوتي نقصته أي ملكوتني الكيفون كان تقوم تقوم حدا ودب بحواري زجمجم هنا أتو قبل مسارحتهم نظام سواد زي أتوم قليهم تأثير مالو قليهم ما يتمالو نبينهم زحتة تلونا يكونوا نقول زاو جنبار كم تكاليس جمجم بسبعة يكون نحن زعل سبعة نزارم زرنا كم يلي مسؤول هزبير را على حدا عمل شيء بكندا شغمته أمشي وسرعة زي تبعي مترحيز جمجم